تعالوا نشوفوا بقى جولة في الشقة بعد اما روقتها. طبعا كانت هنا في كراتين ياما، الكنيسة ده كنيس تاني لان الارض زي ما انتوا شايفين بودرة اهي، عايزينها عمرة. بس هنا الدنيا اوسعت خالص اهو. شايفين الحيطة؟ شايفين بودرة خالص اهي. شايفين البلاط؟ تاني حاجة بقى كان هنا في امانة، مش عارفة هعرف اطلعها ولا لا، عايزة اوصلها برضك لصاحبتها اهي. الامانة دي بقى لها سنة، عايزة اوصلها لصاحبتها. هنا برضو عايزاكم تشوفوا العفن اللي احنا عايشين فيه، شايفين بودرة خالص اهي. اهي عوامل التعرية اهي، شايفين؟ والجهة دي كلها شايفين عايزة تطلع، كلها بودرة. شايفين بودرة خالص اهي. شايفين كده المفتاح الازرق ده، مش فاكره مكتوب عليه سنه كام او كده. علامه زرقاء، وهنا مش فاكره مكتوب ايه او ما. بصوا ده باب الحمام، طبعا باب قديم، فعايزه احط هنا شويه اسمنت او جبس، وهنا برضو عشان ما يدخليش فران او حاجه اهي. اهي طبعا زي ما قلت عايزه عمره اهي. ادي الجبس او الجير، مش عارفه ايه الفرق ما بينهم، وكانوا موجودين عندي، فاعمل عجينه بسيطه كده. تمام اهي. بصوا حطيت شويه كده اهوت، وهبتدي ان انا اعجن زي اللي انا بعجن الدقيق او كيكه ولا حاجه اهي. هبتدي احط بقى شويه ميه بشويه ميه، انا طبعا يعني بعمل اي كلام اهي، عشان طبعا هو اول ما بيلقط الميه بيمسك على طول. كده حاسه ان انا عايزه شويه ميه كمان.
شايفين كده؟ حاسه ان العجينه كده مناسبه. تمام. تعالوا بقى من فوق كده اهو، لان انا مش متحكمه بالتليفون قوي اهي. كده العجينه مليسه وحلوه اهي. انا طبعا كنت عايزه اعمل اسمنت بس ما عنديش اسمنت اهي، بحيث ان انا اقفل ايه، اقفل هنا المسام زي ما قلت، ان مبرز او حفار او صراصير او حاجه تدخل اهي. مش عارفه كده يعني ايه، مشي حالك، انا ما بعرفش اعملها لكن ماشي الحال يعني. اهي نيجي للجهه التانية عشان ما ينشفش مننا. انا مش عارفه ايه الفرق بين الجير بين الجير وبين التاني، اسمه جير وفي حاجه جير وحاجه تانية كده. بس دي بقى انا كده الفيديو انا بس عشان هقفله عشان مش متحكمه كده، اقفل كل المسام كده اهو اهي. طبعا هي عايزه يعني ممحراتي، لكن انا عملتها يعني اي كلام.